هي 2، هي 3، هي 4، هي 5، هي 6، هي 7، هي 8، هي 9، هي 10، هي 11، هي 12. طبعا هذا الطفل اللي صرخ وقال أنا جوعان، وصلنا له الحمد لله في الآخر ب100 عجوبة. لما وصلنا له، ما انتم عارفين الناس مشتتة، جبنا له طحين ب100 عافية مقطوع من كل قطاع غزة، جبنا له شيبس للغالي، جبنا له كمان عنب، مع انه مقطوع العنب. بدك تاكل هذا من ايدي؟ طيب افتح تمك يلا، ايوه شاطر. وجبنا له معكرونه، وجبنا له كمان شيبسي، وكمان هاي مبلغ الطحين دبرنا لك اياه ب100 عافية عشان تاكل وتشبع منه ب100 عافية، ما انت عارف انه مقطوع. جبنا لك شيبسي، وجبنا لك عنب المقطوع، وجبنا لك معكرونه كمان، جبنا لك كمان 1500 شيكل. هاي 1، هاي 2، هاي 3، هاي 4، هاي 5، هاي 6، هاي 7، هاي 8، هاي 9، هاي 10، هاي 11، هاي 12، 13، 14، 15. مبسوط؟ اجيت انت مش جوعان؟ خلاص خذ هذه كمان، واحدة مني واحدة منك. افتح امك. ليه؟ افتح امك عشان خاطر. طب هادي كل هادي. يلا عبود. ليه مالك؟ عيان؟ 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 ألف سلامة عليك، يروح الشر عنك. وش بدك؟ أنا جاهز. تمام؟ دق هنا، دق هنا، هات بوسة، يلا. وهينا وصلنا له شباب والحمد لله، وربنا يخلف على كل واحد وصل لهذا الطفل، وبتمنى ما تقطعهوش. السلام عليكم. هيما موجود في كل مكان. ألف سلامة عليه، يروح الشر عنك. شايفين الجوع شو بسوي في الناس؟ الحمد لله. تحيات هيما بربخ أبو الغلابة.